بعدين راح اخلي البصل، ماشي، بس ما شوي. انا احط الدجاج وين اخلي الفرن، بعدين اخلي التمن، ماشي يابا. انت بعدك انت خليك بالاخير وشوف الكبسه مالتي راح قطعتين، يعني واحد، يعني بس قطعتين، يعني ما خلاص. واخر شيء اخلي ملح واسوي الفرن. شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب كلكم بخير. ورجعت لكم فيديو جديد. اليوم راح اسوي لكم كبسة دجاج على طريقتي، على طريقه مير البطل. ابقوا الفيديو، حطوا لايك واشتركوا بالقناه، وما بقى شيء راح نوصل 30,000. شكرا لكم، ولكن الهدف الاكبر ان نوصل حاليا 50,000. فشباب، ما بقى شيء راح نوصل 30,000، بس شباب الهدف لكم مثل ما قلت 50,000، فخلينا نوصل 50,000 بأقرب وقت. ما مشترك يشترك بالقناة ويدز قناة أصدقائه، قرايب، أهله، حتى ننجمع كلنا نصير عائلة واحدة إن شاء الله. أبقى الفيديو، شوف طريقة راح أسوي بيها كبسة دجاج. بطل أني بطل مشاهدة متاعكم. ابقوا حبايبي. أول شيء شنو قلي بالزبد؟ طبعا صار ما تقلب بالزبد. بعدين راح اخلي البصل، ماشي، بس لما شوية زبد يحمى. okay، ابقوا حبايبي. ساعة اخلي البصل. وبعد شو اخلي الفخار. okay يابا، شباب، بس اقلي قطعتين من الفخار، طلع مغسولات وجواتات يعني. انا سويت بس قطعتين، يعني واحد، يعني سويت بس قطعتين، يعني ما اكو داعي اسوي ثلاثة واربعة، يعني سويت بس اثنين يعني. ماشي يابا، راح اسوي لكم كبسة. لا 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 لا. طب توابل طماطيه واحدة بس عمي راح اخليها طماطيه واحدة. هسه تقول شلون طماطيه؟ انت بعدك انت خليك بالاخير وشوف الكبسه مالتي راح تطلع فد شيء خنفشاريه. حبايب، هاي البهارات من بصره، كاري، قنفل، ورق غار، بهارات، سبع بهارات كذلك، فلفل اسود، كل شيء يعني خليته هنايا. ما اخلي هنا. بعدين شو اخلي؟ اخلي المي شوي لما يستوي الدجاج، بعدين احط الدجاج بعدين اخليه بالفرن، بعدين اخلط التمن. ماشي يابا، بسم الله. نخلطه شوي، بعدين اخلي المي، وبعدين راح اشوفكم. okay، ابقوا. بس انا سويت طلعت اثنين يعني الابخاذ وخليتين الفرن. ماشي يابا، بقت بس المي وبيها البصل والطماطم، يعني شوية معا. هسه شو اسوي؟ اخلي التمن واقلبه، يعني ما اكو داعي بعد اخلي مي مال التمن، لا هو نفس هذا المي مال التمن يعني خلاص. واخر شيء اخلي ملح واسوي الفرن، وهذا هو. يعني مو صعب الكبسه، يعني قليل، يعني هذا يعني المواد قليله، وكذلك هم عبارات يعني هم مو هواية، وشفتوا يعني سهلة. وانا هم اسوي اكلات اسويها يعني بشيء بسيط، يعني ما صعبة عليكم يعني. ماشي حبايبي، فابقوا وشوفوا بعدين شلون حصل التمن والافخاذ. ابقوا. هذا شلون التمن فد شي بابا، ولا لا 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 لا، اويلي يابا، يخبل يخبل يخبل. واخيرا خلصت شباب الكبسه دجاج وشنو الروبه. نقول بسم الله ونذوق. اول شي نجيب شوية روبه هنا، روبه يابا، ويلي يابا ويلي. شوي ناخذ لحم من هاي والله، لا هاي بقى وي بقى بقى. طبعا اللحم فشي طالع والله، قاعد في دجاج، نقول لحم دجاج طالع فشي شباب. سهمكم عافية عمي. بسم الله. لا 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 لا، فتشي خنفشاري، يموع يموع الدجاج، يموع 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 يابا، يموع يموع عمي يموع. ما يجي، لا دقيقة، لا دقيقة، لازم هيك نسوي شباب، دقيقة بقى. هسه لا استخدم دي، انا لا استخدم دي. هيك شباب، ما استخدم دي شباب، ما استخدم دي مع اللحم. Wow. شباب، فشي الاكلة طيبه، سووها، كبسة دجاج مثل ما قلت لكم سهله، يعني او شلون مثل تمن دجاج او كبسة دجاج، يعني هي نفس الشيء، يعني ما يراد لها مواد هوايه. ربي يحفظكم، وان شاء الله دائما اشوفكم صحة وعافيه وسلامه. مثل ما قلت، خلينا نوصل 50,000، لان ما بقى شي نوصل 30,000. هدفنا نوصل 50,000 ان شاء الله. احلى متابعين، مع السلامه.